السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل لكم الكور ديال الإلكتروسينيتيك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو دو تيوريم، غنشوفو التيوريم دو كينيلي والتيوريم دو مايل. التيوريم دو مايل راه شلتها شحال هادي، دونك غنحطها لكم في التالي الفيديو. دابا نشوفو لا تيوريم دو كينيلي. سي سامبلومون هي واحد لا ترانسفورماسيون من تريغل الايطوال ومن الايطوال تريونغل. سي سامبلومون كيكون عندنا واحد تريونغل، واحد التريونغل، وي واحد المثلث، غنحولوه لواحد الايطوال، واحد النجمه صافي على شكل نجمه. سي سامبلومون او كيكون عندنا ايطوال كنحولوه لتريونغل. وهاد الكتابات هادو كيسهلوا علينا اما نحسبوا اير ايكيفالون، من بعد غادي نحتاجوهم في الالكترونيك في التكميله ديال لي كور اكسيتيرا. غنحتاجو بزاف نخدموا هاد لا ترانسفورماسيون هادو، دونك كيسهل علينا بزاف د الحوايج. دونك دابا خاصنا نعرفوا واحد الحاجه مهمه، ان لي ريزيستونس هنايا كيتغير القيمه ديالهم. يعني ار 2 كتغير القيمه ديالها، ار 3 كتغير القيمه كما كتشوفوا. هادو ار كبيره وهادو ار صغيره، دونك كتغير القيمه ديالهم. دابا كنديروا نعرفوا القيم ديال، بحال اكزومبل كان عندنا تريونغل على شكل تريونغل، يعني عندنا القيمه ديال ار 1 و ار 2 و ار 3. دونك ودرنا له ترانسفورماسيون الايطوال. كيفاش غادي نلقاو القيمه ديال ار 3 صغيره ار 1 ار 2؟ يعني ان ار 1 صغيره كتساوي ار 2 في ار 3 اكسيتيرا، ار 2 كتساوي هكا ار 3 كتساوي. دونك هاد النتائج هادو غنعرفوهم بواحد لا ميثود بسيطه. يعني نفترضوا انني عندي انا القيم ديال هاد لي تريونغل هذا كما كنشوفوا. ار 2 هذا سميناه ار 2، وهذا سميناه ار 1 ياك، وهذا سميناه ار 3. سي تري بيان، مزيان. اشنو كنديرو؟ كنشدو هاد التريونغل هذا كنحطوه الوسط هنايا، كنحطوه الوسط. ها هو مبرونشي مع ها هو اللي مبرونشي معاه. كنحطو ار صغيره 3، ها هي ار صغيره 3 اكسيتيرا. هذا اللي مبرونشي مع بي كنحطوه هنايا. اشنو سميناه ار 1. انت كتسميه اللي بغيتي، هذا سميه ار 5، هذا سميه ار 6. المهم ان اللي مبروشي مع بي خاصو يكون عنده نفس النتيجه اللي غادي دير نتايا. هادو هي الاسماء سميتهم وصافي. ار 2 صافي، سي تري بيان. انا اكزومبل بغيت القيمه ديال ار 3، دونك كنجي لان انا عندي في الاول شنو عندي تريونغل، عندي بغيت نحول الايطوال، يعني عندي القيمه ديال ار 1 و ار 2 و ار 3 صافي. دونك بغيت انا ار 3، يعني شنو كندير؟ ار 3 شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اللي محصور ما بين هاد ار 3. شكون اللي محصور ما بينها؟ ار 1 و ار 2. ها هي ار 1 فوا ار 2 صافي، مقسومه على لا سوم ديال لي ريزيستونس اللي عندنا. ار 2 عفوا، يعني ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. لا ميم شوز الا بغيت ار 1، هاد ار 1 شحال كتساوي لنا؟ ركز معايا، كتساوي لنا ار 2 في ار 3، ار 2 في ار 3 مقسومه على لا سوم ديالهم كاملين، ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 صافي. الو بغيت انا ار اشنو بقات لنا؟ بقات لنا ار 2. القيمه ديال ار 2 كتساوي لنا ار 2 محصوره ما بين ار 3 و ار 1، يعني ار 1 في ار 3 مقسومه على لا سوم ديالهم ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. دونك لا ميثود سهله صافي. يعني الا كان عندنا هنايا تريونغل، الا كان عندنا هنايا تريونغل كنحطو وسطو الايطوال وكنجبدو القيم ديالو صافي. هذا نقدروا نسميوه حنايا كاع ار 1، وهذا نسميوه ار 2، وهذا نسميوه ار 3، ولكن كتغير القيمه ديالهم. دونك هذا اللي ما بين ار 1 هو كيساوي لنا ار 2 فوا ار 1، يعني هو هذا. المهم القيمه كتبقى كونستونط، يعني هاد القيمه ديال هذا هو هذا الاسماء. دونك هادو غير اسماء سميتهم صافي. دونك ار 2 محصور ما بين ار 3 و ار ار 3 و ار 2 ار فين. دونك هذا سميناه هذا ما بين ار 2 و ار 3 سميناه ار 2، وما بين ار 3 و ار 1 ار 3 و ار 1 سميناه ار 3 صغيره صافي. سي سامبلومون دونك هادو هي الاسماء كنسميهم صافي. دونك دابا شفنا ترانسفورماسيون من تريونغل لايطوال. دابا نشوفوا ترانسفورماسيون من الايطوال تريونغل. نفس الفكره، شوف معايا. كيكون عندنا واحد الايطوال، ها هو نهزو هاد القيم اللي عندنا. ار صغيره 3 ياك، مزيان. ار 1 بي
و ار صغيره 2 سي تري بيان مسقه في السي. دابا هذا عندنا حنايا كما كتشوفوا عندنا واحد تريونغل، واحد ايطوال، بغينا نحولوه للتريونغل. باش نحولوه للتريونغل خاصنا نعرفوا القيمه ديال ار 2 و ار 1 و ار 4. شنو كنديروا؟ كنكتبوهم هنايا، هو اللي مبرونشي مع ا و بي، ها هو حنا نحولوه، غنسميو هذه ار 2 باش نشوفوا النتائج واش اكزاكتومون هما. وهذا عاوتاني مبرونشي مع سي، غادي نسميوه اش نسميوه؟ غنسميو ار 3 سي ا، نسمي ار 3، وما بين سي وهذا غنسميوه ار 1. صافي سي تري بيان. دابا انا اكزومبل بغيت ار 1، قيمه ار 1 مزيان. فين راه ار 1؟ ها هو. شكون اللي محصور ما بين ار 1؟ محصور ما بينه ار 2 و ار 3. شنو كندير اللي ما محصورش بيناتهم. صافي اللي يعني العكس ديال ترانسفورماسيون الفايت من تريونغل ايطوال كنا كنديروا اللي محصور. دابا لا، من الايطوال تريونغل كنديروا اللي ما محصورش، يعني ار 2 ار 2 هذه وي ار 2 يعني ما محصورش، يعني ار 1 هي اللي محصور، يعني كنكتبوها لتحت هي ار 1. والفوق كنديروا الضرب ديالهم ار 1 في ار 2 زائد ار 1 في ار 3 زائد اش بقات لنا ار 2 في ار 3، يعني كنضربوا هذا في هذا، هذا في هذا، وما يتعاودناش هذاك العدد. دونك لا ميم شوز، ها هو ار 2 اش كتساوي لنا؟ الفوق راه ما غاديش تبدل، ار 1 في ار 2 زائد ار 1 في ار 3 زائد ار 2 في ار 3. سي بيان. لتحت على حساب ار 2، ار 2 محصور ما بين ار 1 و ار 3، يعني اللي ما محصورش به هو ار 2، يعني نقسمو على ار 2 اكسيتيرا. ار 4 ار 3 عفوا شحال كتساوي لنا؟ نفس القيم ار 1 في ار 2 زائد ار 1 في ار 3 زائد ار 2 في ار 3. ار في راه ار 3 محصور ما بين ار 1 و ار 2، كنهزو اللي محصورش به هو ار 3 صغيره. شي سامبلومون هاد لا ميثود هي ساهله بزاف، ساهله بزاف. صافي كاين بزاف ديال لي ميثود، غير هذه هي ميثود اللي ساهله بزاف باش نحفظوا القيم ديال ترانسفورماسيون ديالنا. صافي الوغ هادشي اللي عندنا في بالنسبه لتيوريم دو كينيلي. دابا نخليكم مع تيوريم دو مايل. تيوريم دو مايل هي انها كتحسب لنا الطونسيون ديال السيركوي كامل كتحسبو. الوغ الشروط ديال تيوريم دو مايل فوقاش كنقدروا نطبقوها الا كان عندنا هاد جميع العناصر كانوا اون باراليل. الوغ راجعوا الكل ديال اون باراليل. قلنا الشروط ديال اون باراليل انهم خاصو يكونوا كيتلاصقوا في بوين في واحد النو، وكيكونوا وكيتلاصقوا في بوين الاخرى في النو الاخرى، وكيكون لا طونسيون ديال هاد العناصر كيساوي لا طونسيون ديال هاد العناصر، عاد باش كنقولوا انها اون باراليل. سي بيان. كما كنشوفوا ان هاد العنصر هذا اون باراليل مع هذا، اون باراليل مع هذا، اون باراليل مع هذا، اون باراليل مع هذا، يعني ان شروط ديال ميلمان نقدروا نطبقوه في هاد السيركوي. سي بيان. كما كنشوفوا ان هاد السيركوي كيتكون من واحد الريزيستونس، واحد سورس دو كورون، واحد ريزيستونس، واحد سورس دو كورون هنايا موان بلس نزل لتحت، وواحد الريزيستونس ار 3 ار 4 وواحد سورس دو كورون. صافي كيعطينا واحد اي. سي تري بيان. الوغ غنحاولوا نحسبوا او دو ا بي. او دو ا بي وهو طونسيون ديال هاد السيركوي. كما كنعرفوا ان الطونسيون ديال او ا بي ديالو هو ديال هذا، والطونسيون ديال هذا، والطونسيون ديال هذا، والطونسيون لانه كاملين باراليل عندهم طونسيون وحده. هادشي شفناه في الدرس ديال اون باراليل. سي بيان. الوغ دابا نحسبوا حسب تيوريم دو ميلمان نحسبوا او ا بي. سي سامبل. او ا بي نطبقوا العلاقه ديالنا عندنا تما. او ا بي شنو كتساوي؟ الوغ نديرو هكا. سي بيان. الوغ او ا بي اش كتساوي؟ نمشيو بشويه. بوغ هنايا نخدو هادو، هنايا لا صوم من اي ايكال 1 حتى لان، لا صوم من اي ايكال 1 حتى لان. سي بيان. الوغ لا صوم من اي ايكال 1 حتى لاش؟ حتى لان. اش كنخدمو؟ ايبسيلون اي. هاد ايبسيلون اي كتساوي لنا اما واحد اما ناقص واحد. صافي اما واحد اما ناقص واحد. ونشوفوا لوكا فوقاش كتساوي لنا واحد فوقاش كتساوي لنا ناقص واحد فوا او 1 او اي على ار اي. دابا نشوفوا كيفاش غنطبقوا هادشي في هاد السيركوي باش نفهموا بروفيسيونيل هادشي.
الوغ نشوفوا اول حاجه هاد السورس اللي عندنا، هاد الاليمون اللي عندنا. الوغ حتى او ان ار ان اشنو كنديرو او اي اللي عندنا تما، يعني او ان مقسومه على ار ان. سي تري بيان. دابا باقي لنا الابسيلون. الابسيلون ها هي ابسيلون كتساوي لنا واحد سي لا طونسيون او ان، هاد لا طونسيون هادي كان في نفس الاتجاه ديال هاد او ا بي اللي بغينا نحسبو، نفس لا سونس ديال او ا بي. ها انتم او ان نفس نفس الاتجاه ديال او ا بي، دونك غادي نديرو بلوس. سي تري بيان. نكملو السيركوي ديالنا، كنجيو لهاد الاليمون الجوج لان عندنا هنا لا سوم المجموع ديال هاد السيركوي كامل، حيت كنقولو انه اون باراليل. الوغ اش كنديرو او ان او 2 مقسومه على ار 2 اللي عندنا في السيركوي، ولكن هنا واش بلوس ولا موان كنشوفو كنشوفو او 2. او 2 الاتجاه ديالو لتحت، هابط لتحت صافي، ولكن عندنا او ا بي انفيرت معاه العكس ديالو، يعني الا كان العكس كنديرو موان، يعني كنديرو موان. سي تري بيان. الوغ دابا نكملو الكور ديالنا. هنا عندنا ريزيستونس يعني انه ما عندناش، حيت كيكون عندنا واحد، راه قلنا عندنا واحد السلك، واحد فيل الكتريك، حيت كيكون عندنا واحد فيل الكتريك فان طونسيون اللي كتكون عندك في الالكتريك ايكال زيرو، يعني الطونسيون اللي عندنا هنايا كتساوي زيرو، حيت راه عندنا واحد الفيل الكتريك. سي بيان، يعني كتساوي لنا زيرو، يعني الفوق زيرو الوغ مقسومه على ار 3. سي بيان. واش زائد ولا ناقص؟ الوغ نشوفو زائد ولا ناقص، راه كتساوي لنا هادي صفر، كانت زائد ولا ناقص راه كتساوي صفر، راه بحال بحال صافي. نديرو حنا زائد صافي، راه الا درتيها زائد ولا ناقص راه كتساوي صفر، حيت اصلا ما عندناش طونسيون باش حنا نشوفو واش زائد ولا ناقص. نفس الحاجه بالنسبه ل ار 4 زائد زيرو على ار 4. سي تري بيان. الوغ دابا سالينا الحالات فاش كيكون عندنا الريزيستونس وفاش كيكون عندنا الطونسيون والريزيستونس صافي. سورس عفوا سورس دو كورون والريزيستونس. دابا نشوفوا الحاله فاش كيكون عندنا سورس دو كورون، عفوا هذا سورس دو طونسيون، هذا سورس دو كورون اللي كيعطينا الكورون. الا كان عندنا سورس اللي كيعطينا الكورون كنشوفوا هذا كما كنشوفوا زائد زائد زائد، كنجيو للحالات الاخرين اللي فيهم لا كورون. كورون اشنو كنديرو ايبسيلون في اي، يعني في اي. هاد ايبسيلون باش نعرفوا هنا واش زائد ولا ناقص نديرو هنا اي. الوغ باش نعرفوا هنا واش زائد ولا ناقص اش كنشوفوا شنو عندنا فوقاش ايبسيلون جي كتساوي لنا واحد الا كان لو كورون اي ان في نفس لاصونس ديال يو ا بي. الا كان في نفس لاصونس كنديرو زائد، كان كيعكس كنديرو ناقص. عندنا اي نفس لاصونس صافي، نفس لاصونس نفس الاتجاه، او ا بي طالع الفوق اي طالع الفوق بلوس. سي نديرو بلوس. الوغ لتحت شنو عندنا لا سوم ديال واحد على ار. سي بيان. كنشوفو هنا عندنا ار واحد يعني واحد على ار ان، الجوجة زائد واحد على ار دو، الثالثة زائد واحد على ار تروا، الرابعة زائد واحد على ار كات. ار كات عندنا هنايا ما عندناش ار صافي كنخليوها هكا. سي سامبلومون هذه هي تيوريم دو ميلمان. تيوريم دو ميلمان ها هو دا حسبنا لو كورون ديالنا، الطونسيون ديالنا يو ا بي بكل سهوله. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا واحد اكزومبل اللي غادي نمونطريو في هاد الغولاسيون هادي، نبينوا ان هاد الغولاسيون صحيحه. الوغ نحاولوا اننا نلقاو القيمه ديال في ياك باستخدام كيرشوف لوا دو نو داكشي اللي قرينا قبل صافي، بلا ما نخدمو تيوريم دو ميلمان صافي. نستنتجو هاد العلاقه هادي، نستنتجو ان في كتساوي هاد القيمه باستخدام داكشي اللي كنا عارفينه قبل. الوغ اول حاجه كنشوفوا هذا السيركوي واش قابل لشروط ديال تيوريم دو ميلمان. اول حاجه كنشوفوا واش اون باراليل، كما كنشوفوا انهم اون باراليل. علاش؟ لانهم كاملين لاصقين في هذا النو وكاملين في هذا النو صافي اون باراليل وعندهم نفس الطونسيون. قلنا شروط اون باراليل خاصو يكون
هاد الطونسيون ديال هذا كتساوي الطونسيون ديال هذا العنصر، كتساوي الطونسيون ديال هذا العنصر، كتساوي الطونسيون كتساوي، يعني هذه كتساوي في، يعني هادو طونسيون وحده صافي. هادو هما شروط ديال ميلمان. الوغ دابا نحاولوا نحسبوا في. الوغ باش نبداو سي بيان، غنبداو بهذا العنصر الاول صافي، بهذا العنصر هذا. اشنو كنلاحظوا في شحال كتساوي في. قلنا ان هاد الطونسيون كامله كتساوي في، يعني الطونسيون ديال هاد او ان بلس الطونسيون ديال هذا. الوغ كما كنشوفوا ان الطونسيون كتكون انفيرس كورون اي، يعني الطونسيون ديال هذه كتساوي انفيرس، يعني سميوها في ان السهم ديالها تحت، لانها كتكون عكس الاتجاه ديال لو كورون. دابا عندنا في كتساوي او ان زائد في دو، واش زائد ولا ناقص غنفهموا هادشي. الوغ في شحال كتساوي؟ هاد في هادي المجموع ديال هاد لا طونسيون اللي عندنا، الا كانوا في نفس لا سونس راه كدير زائد او ان و في نفس الاتجاه او ان، ما كنديروش ناقص. سي تري بيان. الوغ دابا هنايا في ان عكس الاتجاه ديال في، يعني ناقص في ان. حسب قانون اوم اشنو كنديرو؟ في ان شحال كتساوي؟ كتساوي ار في اي ان، نعوضوها ار في اي ان. سي تري بيان. نحاولوا اننا نجبدو اي ان. اي ان شحال كتساوي؟ الوغ الا جبنا هذا لهنا وهذا لهنا تعطينا او ان ناقص في ان، ونقسمو على ار. غنقسمو على ار، هادي راه ار ياك ار نقسمو على ار. سي تري بيان. الوغ نفس الحاجه نديروها لهاد العنصر الجوج. في شحال كتساوي؟ في شحال كتساوي؟ كتساوي او دو. علاش او دو؟ لانها نفس الاتجاه ديال في. يلا باش نعرفو حنا كنعرفو ان لو كورون كيكون انفيرس مع الطونسيون، راه هادشي درناه في دوك الفيديوهات الاول نسميوها في دو. الوغ كيما كتشوف في دو مالها مع في انفيرس، يعني موان في دو. في دو شحال عندنا قانون اوم كتساوي لنا ار في اي دو، ار دو في اي دو. سي تري بيان. غنحاولو نجبدو اي دو. اي دو شحال كتساوي لنا؟ الوغ غادي نطلع شويه الفوق باش يكفينا البلاصه. او ان ناقص في على او ان ناقص في على ار ان صافي. الوغ الجوجه او دو ناقص في على ار دو. سي بيان. الوغ الثالثه في 3. في 3 نفس الحاجه. الوغ او 3 انفيرس يعني نازله في 3، ولكن عندنا حتى او 3 راه نازله كما كتشوفوا، هذه نازله وهذه نازله. الا كانوا بجوج نازلين راهم انفيرس مع في، يعني موان، يعني موان او موان او 3 موان في 3. قلنا في 3 هنايا شحال كتساوي قانون اوم؟ كتساوي ار 3 في اي 3. حنا بغينا اي 3. اي 3 شحال كتساوي؟ الوغ هنا موان يعني هنا موان تعطينا موان، كلشي هنا ناقص، ولا نديرو هكا موان هكا. الوغ هادي موان يعني جبنا هادي لهنا. اشنو هادي فين راه ايكال دابا؟ ها هي ايكال. دابا هادي نجيبوها لهنا تعطيني في، ونقسمو على هذا تعطينا موان، غتعطينا موان او 3 موان في ياك بعدا، موان او 3 موان في مقسومة على ار 3. متفقين معايا؟ تري تري بيان. الوغ نفس الحاجة بالنسبة للفي الأخيرة. في الأخيرة وهي هذه سي سامبل، عندنا غير وحدة. الوغ يعني في كتساوي لنا في 4. في 4 هي اللي نازلة بحال هكا. الوغ يعني موان في 4، يعني موان في 4 شحال كتساوي لنا في 4 حسب قانون اوم؟ كتساوي لنا ار 4 في اي 4 صافي. ار 4 في اي 4. حنا بغينا اي 4 شحال كتساوي لنا الا جبنا يعني ناقص في على ار 4 صافي. الوغ دابا اش غنطبقو كيرشوف لوا دو نو، لوا دو نو. غنطبقو لوا دو نو. لوا دو نو اش كتقولك؟ لوا دو نو كتقولك ان لو كورون اللي داخلين لدوك النو كيساوي لو كورون اللي خارجين لدوك النو، ولا لا سوم ديال لو كورون كيساوي لنا صفر حسب الاتجاه ديال دوك لو كورون اللي درنا. سي تري بيان. الوغ كيما كنشوفوا ان هذه كاملها هذه كاملها نو وحده، هذه كاملها راه نو وحده، لان عندنا هنايا سلك المقاومه ديالو زيرو، يعني انه راه نو وحده. ما كاينش شي عنصر هنا باش ما نقولوش انها نو صافي. سي تري بيان. هادشي راه شرحناه في النو، اللي ما فاهمش النو يراجع. يعني هذه كاملها حتى هي نو وحده
صافي. يلا نشوفوا لو كورون اللي خارجين في هاد النو ولو كورون اللي داخلين في هاد النو. اللي داخلين لهاد النو ندير لهم زائد، اللي خارجين ندير لهم موان. صافي. او 1 داخله او 2 داخله او 3 داخله او 4 داخله او 5 خارجه يعني موان او 5 كتساوي لنا صفر. لا سوم ديال لي كورون على حسب الاتجاه ديالهم. سي تري بيان. الوغ اي 1 او 2 او 3 او 4 نعوضوهم بهاد القيم هذا ونشوفوا واش غادي يعطيونا. الوغ او 1 نعوضوها بهاد القيمه. الوغ غنحاولوا اننا نفرقوا المقام البسط عفوا. هاد ار 1 نفرقوها ناقص في على ار 1 صافي. حتى هذا نفرقوها بلس راه بلس اي 2 يعني بلس او 2 على ار 2 موان في على ار 2. سي تري بيان. الوغ نزيد اي 3 زائد اي 3 زائد اي 3 يعني اي 3 نعوضوها راه عندنا هنا ناقص او 3 على ار 3. نمحيو هاد البارتي هادي باش نكملو. فاش حدينا او 3 ناقص في على ار 3 صافي. ناقص اي 4 يعني ناقص في على ار 4. دونك بقات لنا ناقص اي 5 كنخليوها كما هي ايكال 0. سي تري بيان. دابا نحاولوا اننا نجبدوا اللي عندهم في بوحدهم ونعملوا في ونلقاو القيمه د في. سي بيان. الوغ شكون اللي عندنا هنايا في؟ عندنا هذه عندها في وهذه عندها في وهذه عندها في وهذه عندها في. غنحاولوا اننا نعملوا في فهاد غير فهاد القيم هادو بربعه. يعني الا عملنا في شحال غتعطينا؟ الا عملنا هنا في شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا ناقص 1 على ار 1 زيد ناقص 1 على ار 2 ناقص 1 على ار 3 ناقص 1 على ار 4. سي بيان صافي. وما نساوش القيم الاخرين هنايا زائد او 1 على ار 1 زائد او 2 هي هذيك على ار 2 زائد ناقص هنايا ناقص او 3 على ار 3 ناقص اي 5 كيساوي لنا 0. سي تري بيان. الوغ كما كنشوفوا هنا موان نقدروا نضربوا في موان. الا خرجنا هاد الموان حتى هي نعملوها نخرجوا هاد الموان هادي الموان يعني عطاتنا بلس غير خرجنا هاد الموان صافي. الوغ دابا نحاولوا اننا نجبدوا في. كيفاش نجبدوا في؟ هاد القيم هذا او 1 او 2 ناقص ار او 1 على ار ناقص اي نجيبوهم لهيه ولا نجيبو هادو لهنا ونجيبو هادو هكا ونشوفو شحال كتساوي لنا في شحال كتساوي. الوغ هادو نجيبوها لهنا اللي عندهم الناقص هادي نجيبوها لهنا صافي. هادي كامله نجيبوها للجهه الاخرى يعني شحال تولي زائد كتساوي لنا هاد القيمه. وهذا نهبطوه تحت هنا يعني تبقى لنا هاد القيمه هادي او 1 خدموها شوفوا شي سامبل. غتبقى لنا هاد القيمه هادي او 1 على ار 1 زائد او 2 على ار 2 ناقص او 3 على ار 3 ناقص اي 5 ما نساوهاش مقسومه. دابا هذا جبناه لهنا ولا زائد باش نخليو غير في بوحدو لهنا. هاد القيمه هذا نقسمو عليه يعني مقسومه على 1 على ار 1 زائد 1 على ار 2 زائد 1 على ار 3 زائد 1 على ار 4. كما كتبان لكم هاد البارتي هادي سي بيان. الوغ كما كنشوفوا اننا استنتجنا الغولاسيون ديالنا. نشوفوا دابا واش هاد الغولاسيون واش هي هذيك ولا هي الغولاسيون ديالنا. الوغ نستنتجوا هاد الغولاسيون هادي. الوغ اشنو كيساوي لنا هذا؟ لا سوم ديال او 1 على ار. الوغ هنايا او 1 على ار ها هي او 1 على ار واش بلس ولا موان حسب الاتجاه ديال او 1. او 1 نفس الاتجاه بلس صحيحه. الوغ غنجيو الجوجه شنو عندنا؟ الجوجه هنايا او 2 على ار 2 او 2 على ار 2 زائد لان نفس الاتجاه هنايا ناقص او هنايا او 3 على ار 3 على ار. علاش ناقص؟ لان الاتجاه ديال او 3 نازل. سي تري بيان. هذه قلنا انها اش كنديروا صفر على ار 3 ما كايناش صفر على ار 3 شحال كتساوي لنا 0. سي تري بيان. ناقص نجيو لهذه الاي ها هي ناقص اي. علاش درنا ناقص؟ لان الكورون انفيرس مع في. سي تري بيان يعني صحيح حتى الفوق
لتحت نشوفوا كيساوي لنا 1 على ار، يعني 1 على ار 1، 1 على ار 2، 1 على ار 3، 1 على ار 4. يعني حنا استنتجنا الغولاسيون ديالنا بهاد الميثود. دابا علاش حنايا كنخدموا هاد التيوري دو ميلمان؟ فهمتوا علاش؟ لان بلاصه ما دير انت هاد الطريقه كامله باش تلقى هكا، انت كتجي اون ديريكتومون كتعوض هنا، كتكون حافظ هاد العلاقه كتحطها للبروف طاق وكتكتب وكتلقاها في ساعه. اما الا جيتي انت بدوك الدروس البدائيين لا كيشوف الواد وماي وتجبد ليه اي و في وكذا، خاصك بزاف باش تلقاه في. دونك هاد لي ميثود في ساعه كتلقاها، وهذا هو الدور ديالها. وهذا الشيء اللي بغينا نفهموكم، ان الدور ديال هاد الميثود هذه انك كتسهل عليك الحساب ديال في صافي، كتسهل عليك حساب الطونسيون، ولكن بشروط انه خاص يكون كلشي اون باراليل. الوغ كما قلنا انه بلاصه ما دير هاد المراحل كاملين عندك النتيجه اون ديريكتومون كتحط الغولاسيون وكتعوض، وكتكون حافظه واش هذا اكسينو هادي واحد ولا ناقص واحد وكتلقاها. الوغ كنتمنى لكم حظ موفق الدراسه ديالكم، كنتمنى انكم فهمتوا هذا الكور مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لهذا السيركوي.